السلام العالم، معكم الديب في الجزء 14 ديال قصة الدرب. وكل خوت باش ما نطولش في الهضره بزاف، غتلاحظوا باللي تقريبا في ثلث ساعه الاخر ديال هذا الفيديو هذا باللي الكاليتي ديال الصوت ناقصه، حيت وسط السيمانه خسر ليا الميكرو، كان خاص ضروري هذا البارتي تلاه اليوم وكملنا الريكورد بالتليفون. ولكن السيمانه الجايه ان شاء الله غادي تكون الكاليتي كما ولفتوها. وراكم عارفين اني ما كنبغيش نطول في الهضره بزاف، غادي تزرع الكيت، غادي تشد الكوان، ومشينا على بركه الله. لوح راسك في البحر باش تموت، وفاش غادي توصل للما غتلقى راسك كضرب ايديك ورجليك باش تعيش. هنا غتعرف باللي دوك الافكار الكحله اللي كيطيحوا عليك فاش كتكون واصله بك العدم، انت ما باغيش تهرب بهم من الدنيا، ولكن باغي تهرب بهم من داك الواقع اللي انت عايش فيه، الواقع اللي انت قبلتيه فاش كنتي باقي في كرش امك. المشاكل اللي دوزتي واللي كدوز واللي باقي غدوز كامله تعرضات قدامك الصاد، كامله قال لك داك الملك اللي كينزل عندك فاش كتوصل 40 يوم في كرش امك، وكيقول لك واش قاد على هادشي ولا ما قادش عليه. وانت دابا كتسمع ليا وكتسمع لهاد الهضره حيت قلتي وقبلتي باش تحارب مع اي حاجه جات قدامك الصاد. من الاول قبلتي باللي عمرك ما غادي توصل لديك المرحله اللي غادي تلاح فيها في البحر. من الاول اختاريتي باش تعيش الصاد، من الاول اختاريتي تضرب ايديك ورجليك ونفاس اي حاجه غادا تطرى عليك، اختاريتي تعيش، فخاصك تكون قد الاختيار ديالك، عارف كل واحد وظروفه، وعارف باللي كل واحد كيدوز شي حوايج اللي ربي اللي عالم بهم. ولكن على الاقل الا ما كنتيش غتربح هنا فما تخسرش تليه، ما تخسرش ليه على قبل اللحظه ديال الضعف. وكيبان لي راه الميساج وصل، واللي ما فهمش غير يعاود هاد البارتيه وغادي يعرفني على جداوي. كاين اللي غايقول شنو علاقه هاد الهضره بالقصه ديالنا فكما كنت كنقول هذا شحال وعاودتو شحال من مره وشحال من بارتيه. فاش كنبغي نكتب ما كنكونش موجد البلون من قبل، واللي طاحت في الدماغ كنخلي الصباع سالحين يعبروا فيها باش انت ما تضيعش ديك نص ساعه اللي بيناتنا على والو. ونهار انا نفكر نحبس ونرجع شي نهار نسمع لهادشي ديالي ما يبقاش فيا الحال، ونقول على الاقل غيكون شي واحد سمع لي وبدلت لي المونطاليتي ديالو واخا غير شويه. الخوت بركه من الدراما ياك، نخليكم مع عدنان تيجي الوقت اللي خاص ندوي فيه انا وغادي نبان ليكم تاني. شي مرات اكثر حاجه عذباتك واثرات في حياتك واللي تقدر تحط على اللي قدامك واللي وراك باش غير ما تعاوش تعيش فيها، كيدوز الوقت، ولا خليونا نقولوا واخا يدوز بزاف ديال الوقت، هاد الحاجه كتلقاها تاني هي اللي قلبات عليك، وهي اللي عاود لقاتك باش تعاود تعذبك وتخليك تحس بشي حوايج اللي مرضوك واثروا فيك بزاف. هنا كل واحد فيكم غيكون طاحت في بالو ديك الحاجه اللي فايت اثرات فيه واللي خلاتو يعيش هادشي اللي عاد قلتو دابا. اما انا في الحاجه اللي داوي عليها هي الظلمه اللي عشت فيها هذا شحال، الظلمه اللي نهار قررت فيه راني غندخل لهاد الحبس كنت عارف باللي غنعاود نرجع ليها. تا داك الشرجم اللي كان خونا قال غنلقاه حيدوه باش يوصلوك للقمه ديال التعذيب النفسي وتوصل لديك المرحله اللي تقدر تطلب فيها الموت، حيت الموت غتكون رحمه في بلاصه هاد العذاب اللي كتعيشو. الناس اللي ما فهماتش على جداوي ولا اللي ما عرفاتش فين انا في حبس الظلمه الخوت، في داك ليطاب الاولى اللي كيدوزها اي واحد جديد، في شومبر اللي عرضها اقل من نص متر، ايدي مربوطين فوق مني، رجلي الحاجه الوحيده اللي قايصه منها الارض هي الصبع الكبير. حالتي ما كاين علاش نوصفها ليكم، العصا اللي كليت قبل ما ندخل لهنا لي طراز ديالها باقين مزوقين كاع الكور عندي، الدم اللي سير ريحته كتجيب الفيران اللي عندك يقلبوك واش باقي حي ولا لا، وما كيبعدوا منك حتى كتكرم بلاصه الجرحى. في ديك الساعه كتفك من ظفارهم اللي كيقلبوا الكور عندك كامل كل ساعه والنهار كامل. وهنا كتبدا ديك المرحله ديال الهلوسه اللي كيدخل ليها الدماغ عندك. هاد المرحله هي اصعب ما كاين، حيت شي حوايج كتشوفهم وكتعيشهم الا ما كنتيش مثبت والمورال عندك ثابت وداخل مانسطالي في راسك باللي دوك الحوايج اللي غيبانوا ليك راهم غير تهلويس تقدر تفروح وتخرج بالعقل. وهذا الشيء هو اللي خلى خونا اللي دويت معاه قبل ما نجي هنا يقول باللي ما يمكنش تدخل الحبس الظلمه وتخرج نورمال، ودابا بعد عرفتو شنو كان كيقصد. وسط هادشي كامل الاحساس ديالك بالوقت كيتفقد،
حيت انت اصلا غير وسط الظلمه، ما كتبقاش عارف راسك واش في الليل ولا في النهار. وانا دوزت مده وانا ما عارفش راسي شحال ديال الوقت بقيت هنا، ولكن من بعد قدرت نلقى ديسين اللي بيهم كتقدر تعطي غير واحد التوقيت بروفيزوار. خوتنا كانوا كيحلوا الباب وخويو عليك الماء باش يتاكدوا واش متي ولا لا. انا كنت كنستافد من هذا البلان اللي كيطرا، ومع الوقت قدرت نعرف باللي هذه القضيه كتدار مره كل يومين. النهار علمتو بالحله ديال الباب اللي كيديروا هاد خوتنا، واللي كنقشع فيها الضوء ديال الشمس داخل من واحد الشق كاين في الحيط. اما الليل كنت كنعلمو بصوت خوتنا اللي مقابلين هنا، حيت في الليل كيدخلوا جوج اخرين في بلاصه هادو اللي كيكونوا بالنهار. خوتنا اللي كيشدوا الليل كيتبادلوا السوارت مع اللي كانوا شادين النهار. الصوت ديال التقرقيب يقدر بنادم ما يردش ليه البال، ولكن واحد عاش كتر من عامين في الظلمه فراه ودنو كتولي تسمع الصوت قل من هذا بزاف. بهاد الطريقه لقيت كيفاش نحسب الوقت اللي كندوز هنا، ولقيت كيفاش نلاهي دماغي باش ما تشدش فيه الهلوسه بزاف. وبهاد الطريقه نيت قدرت نحسب باللي دوزت 8 ايام هنا، زيد على هذاك الشيء اللي دوزته وانا ما كنحسبش. والرقم اكزاكت اللي غنعرفو من بعد هو 15 يوم وانا في هاد الحاله. الماكله ما كايناش وما كيعطيوهاش ليك. انا كنت كناخد داكشي اللي محتاج من الماء غير بديك التشليله اللي كيديروها لينا مره في يومين كما قلت لكم، قل من شربه في كاس صغير. ولكن هي باش بقيت عايش في هاد المده كامله، ايوا خاصك تلقى كيفاش دير وتعيش كما كانت ديك الحاله اللي انت فيها. البلان ديال الدخله لهاد الحبس كانت الفكره ديالي، دونك كان خاصني نصبر على اي حاجه غادا طرا ليا. القضيه ديال هاد 15 يوم كيديروا خوتنا باش ينقصوا عليهم بنادم، حيت اصلا الدنيا عامره هنا. يعني الا كانت 30 واحد دخلات لهاد الحبس في هاد البيريود، فمراد 15 يوم يقدروا يعيشوا غير 10 ولا اقل. وما كاينش علاش نزيد نشرح لكم علاش بنادم كيموت في هاد القبوره، راه وصفت لكم كل شيء ودرت لكم الصوره قدام عينيكم. مراد العذاب كامل وصل الوقت اللي جانا فيه العفو من عدد خوتنا. داروا السوارت في الباب، دخل خونا اللي هو ملك الرحمه ديالي اللي غيفكني من هاد العذاب. صرفقني بواحد الكوشيه عنده باش يشوفني واش باقي حي ولا ميت. حليت عينيا باش نقول ليه راني باقي كنتنفس، غيطلق لي ايديا راه كنحس بهم غيتقطعوا من بلاصتهم. صافي بحال السلسله اللي معلق بها، وانا طحت بحال شي بطانه، وما عارفين باللي اللي دوز هادشي مستحيل يعاود يوقف على رجليه. داكشي باش كل واحد من هاد خوتنا اللي دوزو 16 شومبر وبقى حي كيدخلوا عنده جوج يهودي جروه تيوصل للسيلون ديالو. داك الصوت اللي كتسمعو فاش كيبداو جارينك خوتنا بحال الصوت ديال شي بطوار. بنادم اللي عايش كيغوت بحال داك الصداع اللي عاطينو جنابو. وحنا في هاد المشهد هما دوك البايم اللي كيكونوا في البطوار، عينيك تال دابا باقين ما كيشوفوش الضوء مزيان حيت ولفوا الظلمه. الحاجه الوحيده اللي كتشوفها هي الصوره فلو، وودنيكم الريسيبتور الوحيد اللي عندك. الجزاره ديال البطوار اللي في المشهد ديالنا حنا هما اليهود، ما مسوقينش البنادم راه شبعان عذاب ولا راه جوج سيمانات هو معلق. صافي جارك بحال شي بهيمه وعنده وقت ما خصوش يفوتو، وإلا بديتي كتماوت ولا كتغوت كيلصق ليك الماطراك في عنقك وكيصمكك بواحد الفولطاج اللي الزغب ديالك كيوقف، وانت واخا رجليك فاشلين كتولي باغي توقف وتمشي تجري واخا ما عارفش فين. راه غير 220 الا ضرباتك كتزعزعك. هاد الماطراك لل 220 ما كتبانش قدامه. المشهد ديال البطوار بقى غادي بديك الصوره اللي رسمتو في دماغكم دابا. الجزاره جارين البهايم اللي هما حنا، وغاديين بهم للبلاصه فين غيعاود يدفنوا تاني، ولا غاديين بهم للكوري ديالهم تتجي نوبتهم في الذبيح. بغيت نوصف لكم الشكل ديال هاد القنت باش نحطكم في المشهد 100%، ولكن مازال داكشي اللي كيبان ليا غير فلو. صافي انت مع غادي مجرور، ومع هادشي اللي عشتي ما كتبقاش مسوق حتى انت فين. كتولي اكبر حلم عندك هو شبر تسرح فوق منه وتنعس باش غير تنسى هاد الحريق اللي حاس به. وهنا اكبر حلم ليا في هاد البلاصه وصلت ليه. سمعت الباب ديال شي سيلون تحل، لاحوني خوتنا بحال شي بهيمه نيت. بقيت في ديك البوزيسيون ديالي ما بدلتهاش، والكره عندي كان باغي غير ينعس. وهنا دزت من الظلمه ديال الشومبر للظلمه ديال الناس. الايام الاولى ديالي في هاد جهنم اللي لحت فيها راسي خديتها غير باش نرجع لصحتي 100%. كما فايت قلت لكم
باللي اي سيستيم داز من ديك الفاز ديال الانستابيليتي كيخصو الوقت باش يرجع لدوك لي نورم اللي كيخدم بهم في الاول. وراه فايت قلت لكم باللي الكور عندنا حتى هو سيستيم خدام بواحد لي نور، وفاش كيتخربقوا ليه هاد لي نور منيت كيبدا يقلب على ستابيليتي ديالو تاني. غير هو قد ما دوز بزاف ديال الوقت في الانستابيليتي كيخصو تاني بزاف ديال الوقت باش يرجع للستابيليتي. وهذا الوقت اللي كان خاص الكور عندي هو 18 يوم. 18 يوم اللي الاغلبيه ديالها دوزتها غير في داك الشبر اللي لاحوني فيه. اصلا السيلون عامر على الجهد، ولا لقيتي غير شبر خاصك تعض فيه بايديك ورجليك، حيت الا تفاوتتي عليه ولا الا فرطتي فيه وما تقاتلتيش عليه غتولي تنعس واقف. في هاد البيريود اللي خليت فيها الكور عندي يتسارح وبقيت حاضي وكنفهم السيستيم ديال هنا كيفاش خدام. ما تبدلش بزاف على داكشي اللي عاود ليا خونا. مره في 3 ايام عاد عندك الحق تخرج من السيلون باش تشم البرد. اليهود ما كيديروش هكا لوجه الله، كيديروا هكا باش يقلبوك وانت خارج وباش يقلبوا السيلونات على خاطرهم. هاد الناس راه حتى حاجه ما كيديروها غير هكاك ولوجه الله وبلا سبب. كلشي عندهم بالعبار وبالحساب. داك النهار ديال التقلاب حتى هو بوحدو كما فايت قلت لكم، حنا كنبانو ليهم غير بهايم، وفي التصرفات ديالهم والمعامله ديالهم معنا ما فايتينش هذا المصطلح اللي قلت لكم. في اول خرجه ليا كنت مازال يلا خارج من 16 شومبر، حتى رجليا ما قادينش يهزوني، واخا هادشي ما عقلوش عليا، وكان عندهم الحل باش يخليوني نوقف. المطرق في العنق والضو اللي فاش كيسرح ليك مع العروق كتولي قادر تجري 1000 متر حواجز، ماشي غير تنوض تخرج في حالك. صافي كيتقلب الكره عندك شبر بشبر، وفاش ما كيلقاوش عندك داكشي اللي ممنوع بحال الزيزوار ولا البرا ولا اي حاجه اللي تقدر تمضيها وتقتل بها شي واحد منهم، كيخليك حتى كتفوتو كيشير عليك برجلو حتى كطيح على ركابيك، وكيشوف فيك شوفة البهيمه، ديك الشوفه اللي كتفهمها غير بوحدك، الشوفه ديال الخروج ولا غترجع للشومبر، وراك عارف الشومبر شنو كيطرا فيها، حتى انت كتهز معاك داك الضر اللي عندك وكتخرج. هاد الخرجه اللي هي نيت كيفرقوا فيها الماكله، مره في 3 ايام كتاخد 2 خبزات وشي حاجه في التوصيل اللي انت اصلا ما عارف شنو هي، ولكن خاصك تاكلها باش تبقى عايش. خاصك تاكل باش تعاون الكور ديالك يقاوم هادشي اللي كيدوزو، وإلا ما كليتيش غادي تجيبها غير في راسك، حيت غادي تموت. وهادشي اللي باغيين خوتنا، باغيين يخليو الماكسيموم ديال ولاد هاد البلاد يموتوا باش النسل ديالهم يتحد وما يبقاش يتزاد. المهم الخرجه الاولى ديالي كليت فيها شويه وخليت شي حاجه باش ندوز بهاديك 3 ايام اللي جايه بلا ماكله، واخا كنت مهلوك وكنعاون راسي نتحرك غير بالشدان في الحيط، ولكن واخا هكاك كان الدماغ خدام. كنت كنحس براسي غادي في شي بلاصه حافظها مزيان، حيت ديجا الماب ديال هاد القنت حافظها ديال بصح، كندور في عيني وعارف كل قنت فين غادي يديك، ولكن ماشي هادشي اللي باغي دابا. كنت باغي نقشع خونا اللي على ودو انا درت هادشي كامل، اللي على ودو غامرت ودخلت هنا اسحاق، واللي هو نيت خونا اللي خاصني نخرجو من هنا. وانا في ديك الحاله اختاريت ديك القنت اللي تقدر تشوف منها اللي بغيتي، وما كانش خاصني بزاف ديال الوقت باش نقشع خونا، ولكن ما دويتش معاه. اللي غيسول علاش راه باينه، واحد بحال هذا حباس كان في العسكر غتكون عليه العين وغيكون محظي، سوا من هنا من عند اليهود بحالو، سوا من الفوق بكاع هاد الكاميرات اللي دايرين بهاد البلاصه. ومن هنا غتعرفوا باللي ليطاب الاولى اللي خاصها تكون هي نلقى كيفاش نوصل لخونا باللي راني جيت لهنا على ودو، وهذه في حد ذاتها راه ميسيون بوحدها. هذه اول ايطاب، اما موراها عاد غادا تكون الخدمه ديال بصح، حيت البلان اللي راسمو في بالي غادي خاصني فيه شي واحد من الناس اللي خدامه في الحبس، واللي ما فهمش راه كنقصد خاصني واحد يهودي ويكون من الجزاره ديال البطوار، حيت عليه غادي يتبنى كلشي. كنبان لكم راه كنطلب المستحيل ياك، ولكن راه هاد الميسيون في حد ذاتها راه مستحيل، وقبلت بها وطبقتها واخا عارف باللي اللوجيك ديالها والنسبه اللي تقدر تنجح بها قل من 1%، ولكن كما كان الحال غادي نطبقها، وغادي نلقى جزار من البطوار اللي غادي يعاونني ويدير داكشي اللي بغيت، حيت كما كان بنادم ضروري تلقى ليه من تشدو ضروري، ومع الوقت غادي نتعرفوني على جداوي. صافي ورا ما خوتنا كيطلقوا البهيم ديالهم باش ياكلوا
كيجي الوقت اللي خاص هاد البهايم ترجع فيه للكوري ديالها، فكيبدا تاني داك السيناريو ديال العصا والخبيط باش يجمعوا بنادم وبداو غاديين بيه السيلونات ديالو. الا كنت مفرج في هجرات عظمى فداك المشهد ديالنا وحنا غاديين للسيلونات ما غاديش يجيك صعيب باش تخيلو. بنادم كيجري وخايف من شي دقه ديال العصا ولا شي فولطاج اللي غيشل ليه العصب ديال عنقو، وكيقلب كيفاش يدير باش يوصل للوسط، حيت داك الوسط هو اللي سالك فيه بنادم من هاد التعذيب اللي كيديرو خوتنا. انا بكاع داك العذاب اللي داروا ليا الكور عندي بديت انا كنحاول نوصل للوسط. هادي حاجه انت ما كتحكمش بها، الدماغ عندك كيقرا راه كاين شي ريسك، والغريزه ديال البقاء هي اللي كتبدا جاراك باش انت دير بحال خوتك وتهرب من داكشي اللي قرا الدماغ عندك راه ريسك. الغريزه ديال البقاء ماشي شي حاجه اللي كنتحكموا بها، كما قال لكم داك خونا اللي دوا في الانترو، هاد الغريزه ديال البقاء هي اللي كتخليك تضرب ايديك ورجليك فاش كتوصل للما، وهي اللي خلاتني عيش وسط هاد جهنم اللي لحت فيها راسي. المشهد ديال هاد الخرجه كيسالي بينا داخلين تاني للسيلون، وهنا كيبدا تاني فيلم اخر واللي هو تقاتل على البلاصه ديالك باش ما تنعش واقف. صافي انا مع دخلت مع تلاحيت في القنت ديالي وعضيت فيها بحال الا مدفون تحت من هدوى الموت، عضيت فيه وما مسوقش لدوك اليدين والرجلين اللي كيشتفوا عليا، وما مسوقش لبنادم اللي كيتشانق ويطيع عليا، وانا الله اللي عالم بيا وبضلوعي. هذا هو حبس الظلمه، كيلغيو فيك اي حاجه عندها علاقه بالبشر وكيرجعوك حيوان، كيرجعوك بهيمه اللي الماكله وبلاصه كتولي تعتبرهم حوايج خاصك تضارب على ودهم. الناس اللي كتعرف تحسب وعندها شويه معلومات غتعرف باللي بحال هاد الخرجه تعاودات 5 ديال المرات، فهاد 5 ديال المرات السيناريو ما تبدلش، بقى كيتعاود بنفس التفاصيل ديال كل مره. الحاجه الوحيده اللي تبدلات هي الكور عندي اللي بدا كيصح ويرجع كما كان مقصد شبع رجع فيه 90 كيلو، حيت مستحيل هادشي مع قله الماكله اللي كاينه، ولكن وليت كنوقف على رجليا بلا صداع. وفي هاد 5 ديال المرات كنت كنقلب غير على كيفاش ندوي مع خونا، واليوم اللي هو سادس خرجه غنحاول نطبق داكشي اللي في راسي باش نوصل ليه الميساج. في المرات اللي دازو واللي كنت كنخرج فيهم ونبقى حاضي هاد خونا، لاحظت باللي كل مره كنخرجوا فيها كيعاود واحد البلان ديما، واللي هي كيشري الكارو من عند واحد خونا، وهذيك هي الوقيته الوحيده اللي لقيت واللي نقدر نهضر معاه فيها. اما كيفاش غندير ليها فهو هادشي اللي غندوزو ليه دابا. الحاجه الوحيده اللي لعب معايا فيها الزر في هاد جهنم اللي انا فيها هي خونا اللي كيبيع الاسحاق الدخان، كاين معايا في نفس السيلون. دويت معاه وعرفت باللي الدخان ما كاينش عنده هنا، وعرفت باللي نهار الخروج كيلقاه مخبي في واحد القنت، ومن تما كيهزو ويفرقوا على الكليان اللي كيكونوا طالبينو ليه، والكليان ماشي بزاف، خوتنا محسوبين وكيوقفوا في بلايص معروفه باش يوصلهم داكشي ديالهم. هنا قلت لخونا باللي انا نهار الخرجه غنسرحو وحقي في الماكله غنخليه ليه. سولني علاش، قلت ليه محتاج منك التليفون باش ندير ابيل وما عنديش باش نخلص، وغنخلصك بالخدمه عندك نهار الخروج، وفوق داكشي الماكله ديالي غادي نخليها ليك. هنا تقدر تسول راسك كيفاش خونا عنده كليان محسوبين اللي كيفرق ليهم وغيقبل بهاد البلاد، واخا الكليان اللي عنده محسوبين وما فايتين 6 يمكن، ولكن الخرجه كامله كتضيع عليه في التفراق ديال السلعه ديالو، حيت خاصو يحضي مع اليهود ومع البرقاقه والكاميرات ومع هادشي كامل ما كيبقاش ليه الوقت باش يمشي يوقف باش ياخذ الماكله ديالو. وفاش كيسالي كيلقى القص تقاده، وهكا انا لعبت على هادشي وعارف خونا ما غاديش يقول لا على هاد البلان اللي قلت ليه، حيت هنا وفي بحال هاد البلايص كتولي الماكله هي العمله اللي كتخدم وهي العمله اللي كتحكم. صافي خونا عجبو البلان اللي قلت ليه، وراني بلاصه الدخان فين كاين، وعطاني البلايص اللي غيكونوا فيها الكليان ديالي، واتفقنا على اليوم اللي هو الوقت ديال الخرجه باش نقضي مع هاد الميسيون. وهنا السيناريو تاني بدا كيتعاود، كيدخلوا اليهود العصا كما العاده، كل شبر منك كيتقلب، المعامله ديال البهايم هي وكتبدا تاني شاد الطريق وغادي خارج باش انت تاكل وهما باش يقلبوا ويفليو السيلونات ديالنا. سيستم اللي مديور باش يوصلك لديك الحاله اللي كان قال لي عليها خونا، الحاله اللي موراها تقدر والديك تطور فيهم. وهذا عرفت خونا باللي ما كذب عليا في حتى حرف قالوا لي، وانا محرك في هذا الكولوار اللي كيوصل للبلاصه ديال الماكله.
بقيت راد البال مع القنت اللي قال لي اخونا راه غنلقى فيه الدخان، وكان خاصني نلقى كيفاش ندير باش نوصل ليها. البلان مدفون حدا القنت ديال واحد الحيط، وخونا ديجا كيدور مع خوتنا ولا ما نعرف واش شاري المارشي ولا كيفاش بلانو، فما كيتسوقوش ليه فاش كيبغي يهز داكشي. اما انا فكان خاص ناخد الكار وبلا ما يعيقوا بيا خوتنا، وهنا كان قدامي بلان واحد. واخا العصاب ديال عنقي غيتشلل شويه ولكن ماشي مشكل، المهم هو نقضيو الغرض. وباش تفهموا البلان غادي نمشي معاكم دقه دقه. خوتنا فاش كيكونوا غادين بين البلاصه فين كنتجمعوا كاين واحد نص متر وما بينك وبين الحيط ما خاصكش تفوتها، وإلا فتيها ولا إلا دفعك غير شي واحد وقستي الحيط كيشلوك بالمطرق. وهذا هو البلان اللي خدمت عليه. فاش قشعت البلاصه اللي ناعت ليا خونا درت بحال الا شي واحد دفاني وطحت تما. بالخف هزيت الامانه ودرتها في جيبي، ومع وقفت حسيت بالضو غادي ليا مع عروقي، الضو اللي خلاني نقز من بلاصتي وعاود شديت الصف مورا ما قضيت الغرض. ما عرفتش واش ردوا معايا البال ولا لا، ولكن الحاجه اللي مأكد منها باللي كون عاقوا بيا كون راني معلق دابا وما غيعقلوش عليا. واحد جديد وعاد داخل مستحيل يخليو يدير هكا الا ما عطاهمش الولاء ديالو. يعني مادام رجعت شديت الطريق يعني راه كلشي هو هداك. صافي المشهد ديال هجرات عظمى هو ما كيتبدلش وما عمرو غيتبدل، وبقى غادي بنفس التفاصيل اللي فايت قلت لكم، بقى غادي بنفس التفاصيل توصلنا للقنت فين كيتفرق القص. تقاتلت على دوك جوج خبزات تشديتهم باش نعطيهم لخونا اللي خلى لي هاد الميسيون. عاد بديت في الخدمه ديالي، فرقت على دوك الخمسه الاولين الكارو ديالهم بالخف. البلايص اللي عطاني ديجا عارفهم وحافظهم قبل كاع ما ندخل لهاد الحبس، وعارف باللي هاد البلايص كيتسماو النقاط العمياء، يعني ما كتشدش فيهم الكاميرا. كنت كنختار شكون نسبق وشكون لا على حساب الماب اللي راسم في دماغي. هادشي درتو باش نربح الوقت، وداكشي علاش البلان اللي ما كانش كيقدر يديرو خونا، يعني ما كانش كيقدر يفرق الدخان ويضارب باش يدي القص ديالو، انا درتو حيت سابقو بخطوه وكان تحرك في هاد الحبس بحال الا كان تحرك في دارنا. هادشي علاش قبل ما دير ولا قبل ما تدخل في شي بلان خاصك تاخد الوقت اللي كافيك باش تبلاني ليه وتدرسو من كاع لي بوان ديالو، وماشي غير تجي وتلاح بلا خطه بلا والو. حيت الا درتي هكا كون مأكد غادي تعاني من بعد. هنا كنت وصلت عند خونا اللي داير عليه اللعب كامل. مع الوقت ومع التجارب اللي كتدوز كتولي قادر تقرا لواحد من عينيه، وهاد خونا اول شوفه لاحظت فيه هي شوفة الغدر، واحد اللي قادر يغدر كلشي على ود راسو وعلى ود مصلحته. ولكن هادشي ماشي سوقي فيه انا دابا. البلان اللي خاصو يسبق هو خاص هاد خونا يخرج من هنا كما قال المعلم عزيز. بديت غادي وكنقرب ليه دقه دقه، جبت الدخان من جيبي بديت كنشوف فيه وقلت ليه هادو من عند المعلم عزيز. هز راسو فيا وزدت قلت ليه باللي المعلم عزيز قال لي راه اسحاق فاش غيسمع سميتي غادي يعرفني. خونا تشوكا شد داكشي من ايدي وبقى كيطلع ويهبط فيا وقال لي واش انت اللي غادي تخرجنا من هنا؟ تا انا بقيت حاضر راسي وساكت وغير كنضحك، تا تفشيت على خاطري عاد بديت داوي معاه. سي اسحاق الا كنا داخلين في هاد البلان بجوج وخاصنا نكملوا فيه بجوج حتى الاخر، خاصنا نتفقوا باللي خاصك دير داكشي اللي غادي نقول لك بالحرف، وما تحاول تزيد من راسك شي حاجه، حيت داكشي اللي راسم في بالي هو البلان الوحيد اللي غنقدروا نسلكوا به من هاد جهنم اللي حنا فيها. واي حاجه غادا تزاد فوق داكشي اللي مرسوم عندي غادا تكون سبابنا باش غندفنوا وحنا في الحياه. اتفقنا السي اسحاق؟ عزيز ديالك باغي يخرجني من هنا حيت عنده فيا مصلحه وما صيفطكش حبا فيا ولا حيت عزيز عليه. انا ديجا ولفت هاد القنت وما عنديش المشكل نبقى فيه، وراه نص عمري دوزتو غير حباسات وخيب من هاد القنت بزاف ولدي. يعني قد صدق داكشي اللي باغي ولا ما صدقش عندي انا بحال بحال. دابا خلينا من هاد الهضره ديال الافلام، وداكشي اللي باغي انت انا ما سوقيش فيه كاع. عندي ميسيون خاصني نقضيها، عارفك درتي بلاصتك في هاد القنت وهادشي نيت لي محتاج منك حتى انا. بغيتك المره الجايه فاش نتلاقاو تجيب لي التاريخ اللي غندوز فيه التعذيب في الشهر الجاي وحتى الساعه الا قدرتي، وسمية خونا اللي غيدوز لي ديك الحصه باش غينفاك هادشي ولدي. جيب لي اللي قلت لك المره الجايه وديك الساعه غتعرف وغتفهم كلشي. صافي هادشي اللي طلبتيه ماشي شي حاجه،
هادشي غيكون عندك. قول لي مازال ما عرفت سميتك. عيط عليا غير الناب، فاش نخرجو غتعرف سميتي. دابا غنخليك باش ما يجريوش معنا خوتنا. هنا كنت صافي قضيت الغرض وكان خاصني نتحرك، حنتي الا زدت وقفت مع خونا غادا تولي عليا العين، وهادشي هو اللي ما باغيش انا. دابا رجعت تحركت وشديت واحد الكوان اللي بقيت حاضي منه هاد المنظر اللي كنشوف قدامي، منظر كله عذاب وذل وقهر لولاد هاد البلاد. ولكن كما قلت شحال من مره وغنعاودها دابا ونقدر نعاودها حتى من بعد، انا كنبقى غير عبد مأمور وما عندي ما نبدل في هادشي اللي كنشوف قدامي. فخليت العين والدماغ سارحين، تبداو خوتنا تاني كيجمعوا فينا وغادين بينا لبلايصنا توصلونا للسيلونات ديالنا. تقاتلت على الشبر ديالي تاني تشديتو، خونا تا هو جا كيجري لعندي، خدا داكشي اللي جمعتو وخدا الماكله اللي كنت متفق انا وياه عليها وناض القنت ديالو. اما لابيل اللي كنت محتاج يعطيني فما كانش وقتها دابا. وهنا كان جا وقت الصبر اللي كنت محتاجه هو ديال 3 ايام اللي موراها غنبدا نحرك في البيادق ديال البلون اللي موجدو، واللي في الاخر ديال هاد البلون يا اما نكون برا ولا الاحتمال الثاني راكم عارفينه. المهم كما فايت قلت لكم باللي اي حاجه كنتي كدوز فيها سوا زوينه ولا خايبه كدوز، فتات 3 ايام واخا داز بحال 3 سنين، ولكن في الاخر دازت وجا الوقت اللي غنتلاقى فيه مع خونا تاني. هاد المره غنتلاقاو بلا بلان دخان، حيت خونا دابا عرفني شكون ويقدر يوصل ليا الميساج باي طريقه. ما كاين علاش نعاود نقول لكم لي زيطاب اللي كيطراو، حيت غتكونوا دابا حفظتوه. ايوا داكشي اللي حفظتو هو اللي طرا من الاول حتى الاخر الخوت، من السيلون للبلاصه فين كيجمعونا خوتنا. وهنا شديت القنت ديالي تاني وبقيت حاضي خونا تعطاني الاشاره ديالو، تحرك للبلاصه اللي كيفرقوا فيها الماكله، وقفت حداه انا عطاو داكشي ديالو اللي اصلا حسن بزاف من القص اللي كيعطيونا حنا، ودوا بعينيه مع الساط اللي كيفرق، وعطاني انا من داكشي اللي عطاه. اسحاق اللي فاش كمل ماكلتو تحرك لوحده من هذوك النقاط العمياء، وقف وتحركت انا حداه وبدينا داوي. سي اسحاق، جبتي لي داكشي اللي وصيتك عليه؟ الحصه ديالك غادا تدوز في 10 في الشهر الجاي، واللي غيكون مكلف بيك غيكون سميتو دريس، ومع 11 ديال النهار غادي تكون كدوز في داك العذاب ديالك. قول لي باقي حتى لدابا ما عرفتك شنو ناوي دير. غنخلي هاد الدريس يولي معانا باش يطبق ليا داكشي اللي باغي واللي غيجي من بعد. واش داوي من نيتك؟ هذا هو البلون ديالك وديال عزيز. الا كان عندك شي واحد احسن من هادشي مرحبا. محتاج منك حاجه اخرى، خونا اللي كيجيب لك الدخان اليوم غناخد من عنده التليفون باش ندوز واحد لابيل، وخونا غيبقى واقف حدايا. انت عارف وانا عارف باللي خونا عطاي ديال اليهود، بغيتو في الخرجه الجايه يتفضى غتقدر دير هادشي. غنلقاو كيفاش نديرو ليك لهاد البلان. بقى شي حاجه اخرى اخويا؟ بقى واحد الحاجه ولكن ما غاداش طرا دابا السي اسحاق. وشنو هي؟ شنو هي هاد الحاجه؟ غادي خاصك تريني باش تنعس واقف، حيت قريب غتجي عندي لداك السيلون ديالي، ولا نقولو ديك الكرتونه اللي كنعس فيها. هنا كنت قضيت الغرض اللي كان عندي في هاد الخرجه، ودقه دقه بديت كنحرك في بياطقي في طبلة اليهود، طبلة اللي خاصك فوق منها تحط جهدك وريتك كامله وتكون ضابط لعبك مزيان، حيت الا خسرتي ضد هاد خوتنا ما غاديش تخسر غير فوق هاد الطبلة، ولا غتخسر غير في داك الطرح اللي انت لاعب، ولا غتخسر حياتك كامله ودمك غيسيل فوق من هاد الطبلة نيت. داكشي علاش كما قلت لك لعبك خاصو يكون بالعبار. خونا العطاي علمتو باللي في هاد الخرجه نيت باغي ندير ديك لابيل اللي اتفقنا عليها، وهو نيت اللي قال لي البلاصه اللي غادي نجي ليها. مورا ما دويت مع هاد اسحاق كان خاصني نبدا نحرك في البيدق الثاني فوق هاد الطبلة ديالنا، ومن هنا لشويه غادي تعرفوا. الطريق اللي درتها باش نوصل لهاد خونا اختاريتها مزيان، دزت من بزاف ديال دوك النقاط العمياء اللي دويت لكم عليهم في الاول، هكا باش خوتنا اللي الفوق واللي هما اللي حاضرين التسجيل ديال الكاميرات ما يردوش معايا البال. صافي بديت محرك دقه دقه وما كنفوتش داك العبار اللي معطيني باش ما نخلقش مشكل مع اليهود اللي حاضيني. بقيت مكمل هكا توصلت عند خونا، وراه باين فين تلاقينا. اوسخ بلاصه كاينه في هاد الحبس. قلت ليه بلا قوه الهضره عطيني التليفون، داريدو في واحد القنت، جبد واحد البلاستيكه وجبد منها واحد التليفون صغيور،
شالو عطاه ليا، وكيما كداير في بالي فاخونا بقى حاضيني. وهنا جات نوب داك التخطيط اللي كان قبل ما ندخل هنا، حيت كنت عالم فهد والهانتر باللي فاش غنجمع داكشي اللي خاصني غادي نعيط ليهم، ولابيل غادا تكون بكودات باش يعرفوا شنو غيديروا. وهنا جات نوبتكم باش تنتوما تسمعوا الكودات اللي كانوا بيناتنا. دوزت النمره ديال فهد وعارفوا غيكون في البلاصه اللي متفقين عليها، واللي هي البلان الاول اللي طلبت من السي عزيز. قلت ليه وجد بلاصه اللي يكون فيها تشويش، واللي الا دازت فيها ابيل ما يكونش شي طرف ثالث كيتصنت لينا. وفهد غتكون وصلاتو لادريس، ووصلوا باللي ما خصوش يحيد من داك القون تجي ديك لابيل مني. ها الو كيصوني، وها فهد جاوب، وانا بديت كنعطيه في الكودات. الو خويا دريس، انا لاباس، عيطت غنقول لك واش باقي غتلاقى انت والمعلم نهار 10؟ صافي، عطي ديك الامانه اللي خليت ليه، وقول لي مورا 11 يوم يرجع عندك. يلا بسلامه. هنا كنت عطيت الفهد كاع داكشي اللي غادي خاصو باش يطبق داكشي اللي في بالي. عطيتو النهار اللي غنتعذب فيه والساعه وسمية خونا اللي غيكون مكلف بيا. هاد لي زانفو غيعطيهم للمعلم عزيز باش يقدر يلقى الدريس والادريس ديال هاد خونا، باش نهار نبداو اللعب الكبير ديالنا غنكسبو قزار من ديال هاد البطوار وغادي يولي معانا. اما كيفاش فغادي نخليو لكم شويه ديال السيسبانس باش تتبعوا معايا. هنا بدات الايام غادا تا وصلت الخرجه اللي كنت متفق انا واسحاق باش يتفضى فيها العطاي. ونيت خونا كان قد كلمته، وفي داك النهار نيت لقاو خونا منشورو في الكور عنده اكثر من 16 ضربه ديال المضى. اما كيفاش دار هادشي ولا كيفاش لقى واحد اللي طبق ليه هادشي، فكان هذا هو البلان الوحيد اللي ما عرفتوش. ولكن الحاجه اللي تعلمتها في حبس الظلمه باللي بنادم يقدر يدير اي حاجه على قبل طرف ديال الخبز، اي حاجه، وبهذا المعنى اللي قلتو ليكم. مورا هاد النهار بدا الكونتور ديال الايام خدام، الايام اللي كنت كنوجد فيها تاني النفسيه عندي لذاك النهار ديال التعذيب. السيلون اللي انا فيه نهار واحد في الشهر بداو كيهزو في بنادم لديك الحصه اللي عنده. اي واحد في الصباح كيبان ليك وجهه مبدلين الليل الواد، كتعرفوا هذا هو نهارو، كتحس بيه مخلوع بحال الا اليوم هو اللي غيمشي فيه فوق الصراط ومن حقه يفكر هكا، حيت داكشي اللي كيعاودو خوتنا على ديك الحصه شي حاجه اللي تخليك لحمك يشوك. انا داكشي اللي دوزت في روسيا شي حاجه اللي ما مخليانيش نخاف من العذاب اللي كيتسناني، قد ما خايف من داكشي اللي راسمو في بالي ما يصدقش، حيت لا ما صدقش بلا ما نعاود عليكم تاني ياك راكم فهمتوها. المهم ليا بقات غادا، وديك لادات غادا وكتقرب حتى هي، تا جا الصباح اللي كانت وصلات فيه نوبتي. غير هو انا ما صباحش لون وجهي مبدل، بقيت كنتسنى في خوتنا تا جاو مع 10:30. مع دخلوا وقفت ومديت ليهم ايدي باش يديروا ليا المينوط، وبديت غادي محرك. فاش خرجت داروا ليا الباندا على عيني وفي هذا الوقت عرفت هذيك البلاصه اللي كنت شفتها في الماب وما كانش عندها سميه شنو كانوا كيديروا فيها. هذيك هي فين كدوز 16 تاني ليك في هذا الحبس مضرقين ليا عينيا وما عارفينش باللي عشت في الظلمه هذا شحال، ما عارفينش باللي الضربات ديال القلب عندهم دابا كنحسبهم، وما عارفينش باللي صوت النفس ديال كل واحد فيهم حسبته. تا هادوك الجوج اللي تزادوا والمحابسين اللي كيخرجوا من كل سيلو انت هو كنسمع صوت خطاوي تزادوا في الحساب. واخا ديك المده اللي دوزت في الظلمه ما كانش زوينه، ولكن ربحت منها هاد السمع اللي تجاهد عندي بزاف. هما غاديين بيا والماب كدوز قدام عيني، بقينا هكاك توصلنا للمسلخ ديال البطوار، تحيدات ليا الباندا وبقى المينوط، تحل الباب. هاد القنت شومبر صغيره تا هي، واحد الكرسي محطوط في الوسط، فوق منك بوله صغيره الضو ديالها كيطفى ويشعل، وسط واحد المنظر اللي كيركب في اي واحد الراب النفسي الا انا، حيت انا عدنان الناب. صافي خونا اللي ورايا دفعني برجلو تا طحت على ركابيه، جمعت الوقفه وريحت فوق الكرسي وخليت دماغي سارح مع هاد المشهد ديال هاد البوله اللي كيطفى ويشعل. بقيت سمعت صوت الباب كيتحل، دورت راسي وشفت في الباب، وهنا بان لي خونا اللي تا هو غيولي بيضق من دياولي. دخل هو شاد الدوسي ديالي ريحهم فاس معايا وبدا كيقرا، وتا انا بقيت غير كنشوف فيه وكنضحك. درت هكا باش يسبق الهضره ديالو عاد يدوز للتعذيب. هو تا هو ما تسوقش ليا في الاول، ولكن عارفو من بعد غيسولني علاش كنت كنضحك، ونيت داكشي اللي طرا. فاش كمل القرايه ديال الدوسي ديالي عاد بدا داوي، واللي غيقول كيفاش يهودي غيدوي معاك بالعربيه غنجاوبو باللي خوتنا كيدويو بها ولكن لهجتهم ثقيله،
وخليونا ندوزو للحوار ديالنا الخوت. علاش كنتي كضحك السي سعد؟ الوالد ديالي الله يرحمه كان كيقول لي باللي الا ضحكتي قدام هذاك اللي غيقتلك كتحرمو من داك الكو ديال الرباح، وانا دابا ما عارفش واش غنخرج من هنا حي ولا ميت، فقلت نضحك في وجهك باش نحرمك من داك الكو في الاخر. هاد الوالد عندك كان عنده ما علم النفس، زيدني شي حاجه من هادشي ديالو باش نبداو. ايه واخا. الوالد كان كيقول تاني باللي الا بغيتي تعذب شي واحد سير ليه الاكثر حاجه كيبغيها وخذها من ايديه. كان كيقول باللي الا حرمتي شي واحد من شي حاجه كيبغيها غتشوف الضعف ديالو في عينيه، غتوصلوا لديك المرحله اللي يقدر يولي خاتم في يديك ويدير لك اللي بغيتي ويولي عبد مأمور ديالك السي دريس. قول لي انت كيفاش عرفتي سميتي؟ ما خاصكش تركز معايا انا اللي عارف غير سميتك، خاصك تركز مع الناس اللي انا معاهم وهما على برا وعرفوا عليك شي حوايج كتر من سميتك. بغيتي نقول لك حاجه اخرى من داكشي اللي كان كيقول الوالد؟ واخا. كان كيقول باللي هذاك اللي باغي يقتلك كيبقى بينه وبين الولاء اللي غيعطيك ابيل وحده، فاش كتحكم اكثر حاجه كيبغيها بين ايديك وفاش كيسمع صوت اغلى واحد على قلبه في التليفون كتكون ديك الساعه انت اللي قتلتيه وانت اللي هاز السلاح عليه. شنو كتقول انت؟ وشكون انت؟ ماشي مهم شكون انا، تليفونك غيصوني دابا، جاوب عليه، جاوب عليه باش تعطيني الولاء ديالك، جاوب عليه وديك الساعه غادي نكملوا هضرتنا. للناس اللي ما عرفاتش السميه ديال سعد من جات فراه هي سميتي في هاد البلاد. خونا مع كملت الهضره ديالي مع صونا تليفون ومع شفت الشوفه ديال عينيه تبدلات كما كان كيقول فاروق الله يرحمه، حيت الرجال ديالي دابا غيكونوا في دارو وغيكون كيسمع صوت الناس اللي كيبغيهم واللي هما نيت النقطه ديال الضعف ديالو. ولكن واخا هادشي كامل مازال ما قال داكشي اللي بغيت ومازال ما عطاني الولاء ديالو. وهنا غادي يسالي هاد الجزء من قصتنا. كما العاده ما تنساش دير لايك للفيديو، كومونتير زوين، بارطاج مع العشران. الا ما فهمتي شي حاجه دوز لانستا راه نفس السميه ديال الشين راه كنجاوب كل شيء. وهذا ما كان معكم الديب، تهلاو.